الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ شابين الخراجه. علاش لابسه تريكو مزير عليك؟ تبان بحال قرده. ناري، مشى ليا الفلتر ومشى ليه هو، مشى ليا الفلتر. زكا زكا. Hey, langsam. ولباس، لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اليوم دايرة واحد العشيوه ديال ميلانو à la milanaise، دايرة داك الملج بالطريقه. ناري، عرفتوا كان مديشارجي ليا التليفون وما كنت باغا نصورها لكم. الملج Langsam rein. بالاعشاب زوين à la milanaise، وغندير معاه الريزوتو بالزعفران al zafferano، تيجي واعر. او الغزالات ديالي، شوفوا معايا l'ossobuco كيطيب. شوفوا، يا سلام على الكلام. طريقه سهلة جدا، تتشدوا الملج، تشرطوا ليه الجنيبات باش ما يجيش مجموع، باش يبقى اللحم مفرتت وزوين. خاصة في الكاميله واحد 2 سوايع ونص، 3 سوايع على نار مهيله. تديروا، تشدوا داك الملج، تتمرمدوه في الطحين، تتقليوه في الزبدة والزيت البلديه، تتحيدوه. ملي تتقليوه من جوج جوايه، تتزيدوا البصله، خيزو، تومه، الكرافس، واحد اللفيته صغيره. صافي، كتشحروهم مزيان مزيان. الطاليان تيفوميو بال vin blanc، انا فوميت بال brodo ديال البقري، كنور ديال البقري تكون طايب في الماء، كتفوميو به. من بعد كتزيدوا واحد جوج معالق كبار ديال tomate concentrée، وكترويو شوية بالماء. كترجعوا داك الملج تما، كترويو بالماء، كتزيدوا داك الملج اللي تشحر، كتزيدوه في الكاميله، وكتزيدوا واحد شويه، واحد 5 المعالق ديال مطيشه العادية ولا مطيشه محكوكه ولا مقطعه. صافي، وكتخليو الزعتر، الملحه، البزار، شوية ديال عصية سيدنا موسى، وكتخليوه يطيب مزيان. واحد جوج حبيبات، ثلاثة ديال الكبار، تتخليوه يطيب مزيان مزيان مزيان. صافي، وكترافقوه بالريزوتو. الريزوتو خلاص ما تيتغسلش، تديريه ناشف من الباكيه، تطوسطيه مع شوية ديال البصله، تطوسطيه مزيان. تيفوميو تاني بال vin blanc، حنا ما تنفوميو والو، نتوما ما فوميوه والو، انا ماشي سوقكم فيا، نفومي باش ما بغيت. كنضحك معاكم، ما فوميتو بوالو والله، ما فوميتو بشي حاجة اليوم. مرة مرة كنفومي انا، كندير الطياب على حقه وطريقه. الغزالات ديالي، طريقه الريزوتو سهله. هنا كما كتشوفوا عندي l'ossobuco بدا كيطيب، ها هو كيطيب على حقه وطريقه. دابا راه دخل فيه طياب مزيان، غادي نوجدوا الريزوتو، الزبدة والزيت. لا ما تاكلش. هنا عندي les échalotes ولا البصله échalote، واللي ما عندوش البصله échalote يدير البصله عاديه. ها نتوما كيف ما كتشوفوا كنديروا البصله échalote هنا كتشحر واحد شويه، غير شوية ماشي بزاف، لحقاش غنشحروا معاها الروز. هنا وجدت ال brodo، هذا ال brodo végétal. Vegetario. Végétal. ها نتوما كنشحر شوية البصله، كنزيد عليها الروز ديال الريزوتو، ماشي ال milch rice، risotto rice. اعطيني هافك. بلاتي يا امي بلاتي، بركة يمكن، لحقاش غادي ياكلوها هما، انا ما غناكلش الريزوتو. صافي، بركة. Warte، يدو يد القابله. دوي قبله. كنشحرو، نسد فمي، شتي هادي غنعطيها لامك الوجه. كنشحرو هاد الريزوتو، كنطوسطيوه. هنا الطاليان ملي كيبدا يطوسطا، تيزيد طوسطا، تيزيدو معلقه ديال ماشي معلقه، كاس ديال ال vin blanc. حنا غنزيدو هذا، غنزيدو هذا بشوية بشويه، الزعفران، مليحه، شوية ديال البزار، غير شوية من البزار، اصلا كاين اللي ما تيديروش. صافي، كنخليوه يبقى، تنبداو نزيدو شوية بشوية شوية بشوية ال brodo، شوية بشوية كيوكح، ونعاودو نزيدو فيه ال brodo، كيوكح، ونعاودو نزيدو فيه ال brodo حتى تيتعلك. ملي تيتعلك تنزيدو معلقه كبيرة ديال الزبده. صافي، ولا بغيتو تزيدو البارميجانو. المهم الغزالة ديالي، هانتوما فوميت شوية هكذا، راه كيكبر كيكبر هذا الريز، واخا تيبان لكم شوية راه غير ريان اوليفيو. جوليا ما عندهاش مع الريزوتو، غتاكل غير الحيمات. راين rispondi a madà، ti chiama. هاك بدا يطوسطا بحال هكا، تيبدا يوكح، تنبداو نزيدو ال brodo بشوية بشوية بحال هكا. صافي، وكنخليوه تيبدا يوكح، ونزيدو تاني، يوكح ونزيدو تاني، يوكح ونزيدو تاني، وغادي هكذا. هذا راه قريب يطيب، لحقاش انا نصبت مع 4:30. هانتوما راه قريب يطيب، خاص ديك الصلصه تختار مزيان مزيان. صافي، رميت شوية الزعفران. Normalement كتكبوا عليه الماء عاد كترميه، ولكن انا رميته direct. هي هي الزعفران هذا ديال ايران، شريته من عند واحد الايراني، وعندي حتى ديال المغرب، ولكن مازال عندي ديال ايران بزاف، وانا نقول نستعمل ديال ايران. صافي، بحال هكا كنزيدو شوية ديال المليحه بزيره وكنخليوه يطيب على خاطر خاطر. غير كيوكح كنزيدو ثاني نضيفو المرق، كيوكح ثاني كنزيدو المرق. خاصكم تبقاو واحد 20 دقيقة تيطيب. خاصو يكون al dente، ماشي معجن. ناري، كليتو في كازا في واحد ال restaurant، قال لك لالا restaurant ريزوتو با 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 با، وناري على ريزوتو شحال معجن. الريزوتو خاصو يكون al dente، خاصو يكون al dente ماشي معجن، حقاش الا كان معجن غيضركم في المعده. الغزالات ديالي، هانتوما الريزوتو ها هو وجد، تقريبا وجد. دابا اش غنديرو؟ دابا غنزيدو عليه واحد المعلقة ديال الزبدة بحال هكا، نخلطوها بالمعلقه نيت. ما كيعجبنيش نخلط بالمعلقه المقالي باش ما يتشرطوش. نزيدو بحال هكا معلقه ديال الزبدة ونخليوه يوكح مزيان، وزيدي عليه بارميجانو وعطي لقليبك. هذا راه غير بوحدو تعشي به، ما نقولش لكم كي تيجي. ايوا هذا هو العشاء ديالنا اليوم. انا غنوريكم الطبق النهائي ديال التقديم. او الغزالات ديالي، هذا هو ال plat كما كتشوفوا. درت عليه شوية البزار، البزار بالالوان. الريزوتو خاص تكون حبه مفرقه على حبه، ما يكونش معجن، راه غيضركم. خليوه al dente 20 دقيقة تقريبا، 25 دقيقة كيطيب. وهذا l'ossobuco alla milanese، هذا piatto milanese. وتبارك الله عليا، خاصني غير restaurant ولي chef. Chef. Was? Master chef. Master chef. Ti do 5 stelle Michelin. E ti compro pure le ruote Michelin. ما عنده. Bravissima. Molto buona. Eccezionale. تصر القرع هاك، servizio assoluto، gelato all'amarena. Ah, ma cosa ho fatto io avere una donna così? Non me la merito. قال لك اش درت انا باش ربي عطاني المراة بحال هادي؟ ما تنستاهلهاش. اللي عندها la peau مبرقعه، وجهها مبرقع، ما فيه تا لون، ما شاد لا تا لون، اللون ديالو غير موحد، وعندها les taches، وعندها باديه في مرحلة اللي تيبداو فيها التجاعيد، عليكم بال gel face cleanser رقم 0. فيه لعاب الحلزون، كيغسل مزيان وكيحيد الخلايا الميتة وكيخلي la peau ملسه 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 كما كتشوفوا معايا، و la peau ما تحت منها لا حبوب. داك الحبوب اللي تيكون تحت الجلد تيطلع مو تيطلع تيطلع، وتيتحيدوا les points noirs من النيف، les points noirs من هاد البلايص، الجناب ديال النيف، les points noirs من هنا، كلشي البنات تيتحيد ما بين الحجبان. زوين، جربوه. من موراه tonifiant بال toner رقم 4 الا كان فيكم كما قلت لكم البقع. حتى السيروم رقم 1 راه تيفتح اللون، هذا اللي هو لعاب الحلزون تا هو راه مفتح للبشره. من بعد عليكم ب8 و9 تحت العينين والوجه وال crème de nuit.